سلام les filles، هنايا راني في Lidl، بغيت نوريكم شوية صوالح جديد. aspirateur ندير 49، ندير 50 euros بال poignée تاعه تنقلع. كاين des fers à repasser نديرو 10 euros. اللي خصها ميزان pèse، اللي خصها pèse de personne 12 euros. هذا مليح. هاد les abattants شابين تاع les WC يدير 21، كاين في ال blanc simple. Gigoteuses اللي عندها des bébés هما راهم جايبينهم 14 اورو في ال rose وفي ال bleu. و des ensembles تاني اللي عندها des bébés. Machine à pain دير 64,99. كاين هاد ال nettoyeur à vapeur يدير 60 اورو، جايبين منه. وكاين toujours هاد le robot de cuisine toujours باقي لهم اللي انتي les tapis à pois. كاين في هاد la couleur، كاين في هاد la couleur، في هاد نديرو غير 7 euros. كاين هادي station de charge كيما هكا دير 30 euros، multifonction. هاهي multi، تنجمي ديري فيها pour les clés USB. Des câbles de charge دير 4 euros ال câble. Après كاين هادي تاني pour باش تشارجي بيها la marque ما على باليش، Tronic la marque. هاهي شارجي بيها الاخر la montre تاعك ولا ال portable ولا دير 16,99 euros. مليحة تاني هادي multifonction. كاين صح تاني تاع les cours اللي خاصها les affaires تاع les cours راهم كاينين هنايا les prix bas. خاصها la miroir mural تاني راهي باقية لها، و plastificeuse تاني راهي باقية، تاني راهي باقية. Voilà البنات، هذه هي.